قبل ما تدخل ويتقال لك introduce yourself جهز نفسك. بلاش تدخل تقول my name is مصطفى and I have 20 years old. I studied at faculty of arts. ليه بنستنى اللحظة دي؟ ليه مش بندخل عارفين احنا داخلين كده نجيب من الآخر. Hello, I am مصطفى عاطف. I am 28. ما تقوليش years old. مصطفى عاطف and I'm 28. I live in October. I have studied at Faculty of Arts English Department. I work as an English teacher. ليه ما بقولش الجملة كده؟ one shot كده على طول مرة واحدة. لازم تتمرن قبل مش بعد. مش عايزك تندم، عايز تدخل جاهز. ابعت لي وانا ادخلك جاهز. قول لي عايز ابقى بيرفكت، قول لي عايز اتعلم امريكان اكسنت، قول لي عايز اظبط الجرامر بتاعي. اوعى تفكر حد هيتكلم انجلش من غير، مش موجود. مفيش انجلش من غير جرامر، بس في جرامر معين هو اللي هيخليك تتكلم انجلش، مش كله. مالكش دعوه بالدروس الاكاديميه، مالكش دعوه بحاجه. تعالى لي ومالكش دعوه اصلا، انا هظبطك. يلا قوم يا عم قوم. سلام.